بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، مع مقدمة ثانية لبرنامج سبل الوصول وعلامات القبول. والحقيقة الدقيقة في هذا اللقاء الطيب أنه كما أن الأخلاق الحسنة أكبر مسرع إلى الله، الوقوع في الحرام حجاب عن الله عز وجل. ففي حياة المسلمين حلال وحرام، والحديث عن الحلال والحرام حديث يطول، ولكن هناك قواعد كلية في الحلال والحرام ينبغي أن تكون بين أيدينا. فكتمهيد للحلال والحرام، السيارة لماذا صنعت؟ من أجل أن تسير، لكن لماذا فيها المكبح؟ المكبح يتناقض مع علة صنعها، لكنه ضمان لسلامتها. فأنا حينما أفهم الحرام ليس قيداً لحريتي، ولكنه ضمان لسلامتي، أكون فقيها. حين أفهم الحرام ليس قيداً لحريتي، لكنه ضمان لسلامتي. كما أنني أفهم المكبح في المركبة ليس تقييداً للمركبة، هي صنعت من أجل أن تسير، ولكن المكبح أحياناً يضمن سلامتها. مثل آخر، هناك توافق تام 100% بين منهج الله وبين فطرة الإنسان. فأي إنسان يعصي ربه تعاقبه فطرته بالكآبة والضيق. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. فسواء أعصى الإنسان ربه أم خرج عن طبيعة فطرته، هناك مشكلة كبيرة في حياته، لأن الفطرة متوافقة تماماً مع منهج الله. وأكبر دليل على ذلك: فأقم وجهك للدين حنيفاً فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. تطابق منهج الله مع الفطرة تطابق تام. قال تعالى: ونفس وما سواها. من تسويتها أنه ألهمها فجورها وتقواها. لمجرد أنها فجرت تشعر ذاتياً من دون لفت نظر، من دون توجيه، من دون إلقاء كلمة، تشعر أنها فجرت. فلذلك لأن توافق الفطرة مع المنهج توافق تام، فأية معصية وأي وقوع في الحرام، وهو محور الدرس، يسبب للإنسان شقاءً وضيقاً وكآبة، هي في الحقيقة مرض العصر. سمي هذا المرض إن شئت كآبة، سميه إحباط، سميه ضجر، سميه سأم، سميه ملل. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. أيها الإخوة الكرام، القاعدة الأولى
في منهج الله أن الأصل في الأشياء الإباحة. الأصل في الأشياء الإباحة، ولا يحرم شيء إلا بالدليل القطعي والثابت، قطعي الدلالة وثابت نقلاً. نحن أمة الوحيين، الكتاب والسنة، فالأصل في الأشياء الإباحة، ولا يحرم شيء إلا بالدليل القطعي والثابت. الدليل قال تعالى: وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعاً منه. هذه الأشياء مسخرة لنا، لا يمكن أن تكون محرمة. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعاً منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. دليل من السنة النبوية، يقول عليه الصلاة والسلام: ما أحل الله في كتابه فهو حلال، وما حرم فهو حرام، وما سكت عنه فهو عفو. شرع شيئاً وحرم شيئاً وسكت عن شيء. لا تحاول أيها الأخ الكريم أن تسأل عن حكم الأشياء التي سكت الشرع عنها. واحد ببيته في طنافس، في كراسي، في أساس معين، هذا سكت عنه الشرع. تحب أن تجلس على الأرض، على كراسي، على طنافس، سكت الشرع عنها. يعني في أشياء لها علاقة بتقريبك إلى الله، الحلال. في أشياء لها علاقة بحجبك عن الله، الحرام. في أشياء حيادية ليس لها أثر لا إيجابي ولا سلبي، سكت عنه الشرع. فما سكت عنه الشرع فيه حكمة بالغة لا تقل عن حكمة الذي أمر به أو نهى عنه. يقول عليه الصلاة والسلام: ما أحل الله في كتابه فهو حلال، وما حرم فهو حرام، وما سكت عنه فهو عفو. فاقبلوا من الله عافيته، فإن الله لم يكن لينسى شيئاً. وتلا قوله تعالى: وما كان ربك نسيا. الأصل في الأشياء والأفعال والتصرفات الإباحة، ولا يحرم شيء إلا بالدليل الثابت. حديث صحيح، آية محكمة معناها قطعي الدلالة، فالتحريم يحتاج إلى دليل ثابت وقطعي. أما العبادات والعقائد فالأصل فيها الحظر، ولا تشرع عبادة إلا بالدليل القطعي والثابت. هذه القاعدة الأولى. أما القاعدة الثانية: التحليل والتحريم من حق الله تعالى وحده. شأن البشر أن يتلقوا عن ربهم الأمر والنهي، وليس من شأن البشر أن يشرعوا في أمور الدين والعقائد. فلذلك التحليل والتحريم من حق الله تعالى. والآية الكريمة: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. لأن الخالق خبير. قال تعالى: ولا ينبئك مثل خبير. أنت أيها الإنسان أعقد آلة في الكون، تعقيد إعجاز لا تعقيد عجز. ولهذه الآلة صانع حكيم وله منهج واضح، فاتباع المنهج من أجل سلامتك وسعادتك. فالمشرع هو الله، والحلال ما أحله الله، والحرام ما حرمه الله. أيها الإخوة، القاعدة الثالثة: من أكبر الكبائر تحليل الحرام، ومن أكبر الكبائر
تحريم الحلال، شيء الله حرمه كيف تبيحه؟ وشيء الله أحله كيف تحرمه؟ فحينما يصل الإنسان إلى أن يحلل ما حرمه الله أو أن يحلل ما أباحه الله، إلى أن يحرم ما أحله الله أو يحلل ما حرمه الله، يكون قد وقع في كبيرة ما بعدها من كبيرة. يقول عليه الصلاة والسلام فيما يرويه عن ربه: إني خلقت عبادي حنفاء. حنفاء أي مائلين إلى التوحيد، مائلين إلى الإيمان، مائلين إلى الرحمة، إلى الإنصاف، إلى العدل. كل أمر أمرك الله به جبلك عليه، فطرك عليه. إني خلقت عبادي حنفاء، أي مائلين إلى الحق، إلى التوحيد، إلى الإنصاف، إلى العدل، إلى الرحمة. هذه الفطرة. وإنهم أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم. صدقوا أيها الإخوة، إن الذي يحصل في الأرض من ثقافة إباحية تدمر فطرة الإنسان، الفطرة السليمة تدمره. إني خلقت عبادي حنفاء وإنهم أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم وحرمت عليهم ما أحللت لهم وأمرتهم أن يشركوا بي ما لم أنزل به سلطانا. فالإنسان الآن مشوه، الشيطان شوهه. يعني من كان يصدق في تاريخ البشرية أن يكون ما يسمى بزنا المحارم؟ الفطرة السليمة تأبى ذلك، تنفر من ذلك، ومع ذلك الشياطين اجتالتهم عن فطرتهم، عن أصل جبلتهم. نحن نعاني تطرفين: تطرف تفلت، تطرف تشدد أيضاً. لذلك يقول عليه الصلاة والسلام: هلك المتنطعون. المتنطع هو الذي يغالي. في إنسان متفلت، هذا متطرف تطرف تفلت، وفي إنسان آخر متشدد، هذا متطرف تطرف تشدد، وهما خطران على شباب الأمة: التفلت والتشدد. الإسلام دين الاعتدال، دين الوسطية، دين أن تعطي حق جسدك وحق نفسك، أن تهتم بدنياك وبأخراك. لذلك يقول عليه الصلاة والسلام: ألا هلك المتنطعون، ألا هلك المتنطعون، ألا هلك المتنطعون. نعم. القاعدة الرابعة في شأن الحلال والحرام أن الحلال طيب وأن الحرام خبيث. يعني الحلال يتوافق مع الفطرة، تطيب به النفس، ترتاح له النفس، تسعد به النفس، تطرب له النفس. والحرام تشقى به النفس، خبيث. يعني مثلاً إنسان خطب امرأة وتزوجها، في عقد قران وفي دعوة وفي عرس وفي أبواق تطلق من أجل إعلام الناس أن هذا عرس، وفي احتفالات وفي تهنئة وفي هدايا، لأن هذه العلاقة بين الذكر والأنثى وفق منهج الله. الحلال طيب. وفي مرة حدثني أخ قال لي: طرق بابي 4:00 ليلاً، فتحت الباب فلم أجد أحداً. حانت مني التفاتة إلى الأرض، كيس فيه غلام ولد لتوه. أنا وازنت بنفسي بين إنسان تزوج وزوجته حامل والتهاني تتالت عليه، ثم ولدت، جاء الأهل باركوا هذا المولود، فرحوا بهذا المولود، أقيم حفل لهذا المولود، استقبلوا هذا المولود،
وبين طفل جاء بالحرام وضع في كيس ألقي أمام باب أو ألقي في الحاوية. الحلال طيب والحرام خبيث. لذلك الآية الكريمة يقول الله عز وجل: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. دقق، يأمرهم بالمعروف. كلمة معروف أي أن النفوس السليمة تعرفه ابتداءً من دون تعليم. يأمرهم بالمعروف، الفطر السليمة تعرف المعروف ابتداءً بحسب خصائصها، وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات، ويحرم عليهم الخبائث. يقول لك واحد: ما الدليل على أن الدخان حرام؟ نقول: ألم يثبت علمياً أنه ضار بالصحة؟ يقول: نعم، إذن حرام. وهذا هو الدليل. يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. القاعدة الخامسة: في الحلال ما يغني عن الحرام. يعني ما من شهوة أودعها الله في الإنسان إلا جعل لها قناة نظيفة تسري خلالها. أنا أخاطب الشباب: ليس في الإسلام حرمان إطلاقاً. مرة ثانية: ما من شهوة أودعها الله في الإنسان إلا جعل لها قناة نظيفة تسري خلالها. لذلك في الحلال ما يغني عن الحرام. اشتهيت المرأة تزوج، اشتهيت المال اعمل. أية شهوة جبلت عليها جعل الله لها قناة نظيفة تسري خلالها. القاعدة السادسة دقيقة. هذه القاعدة: ما أدى إلى حرام فهو حرام. أخي، أنا أجرت بيت، أنا ما لي علاقة. لا، بتعرف أنه أجرته ليلة واحدة ب10,000 والليلة بالشيراتون 5,000. معنى ليس من أجل النوم فقط، في شيء آخر. فما أدى إلى حرام فهو حرام. يعني أي عمل انتهى إلى حرام فالمسبب آثم. في أمثلة كثيرة جداً. صنعت ثياباً تبرز كل مفاتن المرأة، فإذا ارتدت المرأة هذه الثياب أظهرت كل مفاتنها في الطريق، لك سهم في هذه المشكلة. ما أدى إلى حرام فهو حرام، إلا إذا كان لزوجها موضوع ثاني من أجل الحكم الشرعي طبعاً. أما حينما تصنع شيئاً يسهم في إفساد الناس، في إضلالهم. الآن إذا حرم الله شيئاً حرم معه ما يفضي إليه من وسائل. يعني الوسائل محرمة. كيف أن الوضوء فرض؟ لأن الصلاة فرض، ولأن الصلاة لا تتم إلا به. وإذا في مشكلة أو في معصية لا تتم إلا بعمل، فهذا العمل ولو كان في الأصل مباحاً ما دام قد انتهى إلى معصية فهو محرم أيضاً. من هنا جاء سد الذرائع. يعني إذا زرعت عنباً وتعلم علم اليقين أنه سيصنع خمراً، هذا الشيء المباح أفضى إلى حرام. يعني أي مشاركة بشرية مادية أو معنوية بمعصية كبيرة. واحد يسهم في بناء ملهى، أخي أنا عم ركب كهرباء فقط، هذا ملهى تقام فيه
المعاصي والآثام. القاعدة السابعة: التحايل على الحرام حرام. ماذا فعل بنو إسرائيل؟ حفروا الحفر على الشواطئ، وجاءت الحيتان يوم السبت شرعا، صادوها يوم الأحد. حيلة شرعية، وما أكثر الحيل الشرعية في حياة المسلم. يتغير الاسم فقط. يعني في فتوى أنه إنسان لو أودع المال بالبنك بفائدة ربوية، نحن حنسمي الفائدة عائدة. يسميها عائدة، سميها فائدة، ما دام قرض ربوي فهو حرام بأي تسمية. ففي تحايل على الحرام. أوضح مثل بيع العينة، يعني كيس رز يباع في اليوم 100 مرة، بيشتريه إنسان ب1000، بيشتريه ب1000 ديناً، بيبيعه لصاحبه بالدقيقة نفسها نقداً ب800، أعطاه 800 سجل عليه 1000. هذا الكيس بينباع باليوم 100 مرة، وبينباع ل100 سنة. بيع العينة حرام، لأنه تحايل على الحرام. أيها الإخوة، شيء آخر: النية الحسنة لا تبرر الحرام. لي نصيب خيري، مثلا حفل غنائي ساهر يرصد ريعه للأيتام. النية الحسنة لا تجعل الحرام حلالا، لأنه قال تعالى: وأن أعمل صالحا ترضاه. أن أعمل صالحا ترضاه. العمل الصالح الذي يرضاه الله عز وجل ما كان خالصا وصوابا. خالصا ما ابتغي به وجه الله، وصوابا ما وافق السنة. أيها الإخوة، القاعدة التاسعة: اتقاء الشبهات أولى. يعني الحرام واضح: الزنا، القتل، الخمر، السرقة واضحة. والطاعة والصلاة والصيام والحج والزكاة والعمل الشريف واضح. فالحلال الصرف واضح، والحرام الصرف واضح، وبينهما أمور مشتبهات. المشكلة هنا لا يعلمها كثير من الناس. لذلك قال تعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. الحلال واضح والحرام واضح، أبين أنير أجلي أظاهر. بينما الشبهات، يعني معنى شبهات، تشبه الحلال من جهة وتشبه الحرام من جهة. أنت الآن بحاجة إلى أهل الذكر، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فالورع يسأل. نعم. قال: فمن تركها استبراء لدينه وعرضه فقد سلم، ومن واقع شيئا منها يوشك أن يواقع الحرام. يعني كأنه نهر عميق جدا، له شاطئ مائل زلق، وشاطئ مستوي جاف. فالشاطئ المستوي الجاف هذا الحلال أو الحرام واضح، أما الشاطئ المائل الزلق هي الشبهات. لو سرت على هذا الشاطئ المائل الزلق يمكن أن تقع في النهر. فالحلال بين والحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات. فمن ترك الشبهات استبراء لدينه وعرضه فقد سلم، ومن واقع شيئا منها يوشك أن يواقع الحرام. القاعدة العاشرة: الحرام حرام على الجميع. ما في إنسان معفى من حكم شرعي، ما في حكم شرعي يطوى عن إنسان. لذلك قال عليه الصلاة والسلام: إنما أهلك الله الذين من قبلكم أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه،
وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد. ويم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. الحرام حرام على الجميع. آخر قاعدة هي ضابطة للحلال والحرام، يعني في آلاف الأحكام المحرمة وآلاف الأحكام التي تحل الأشياء، لكن ما الضابط؟ ما القاسم المشترك؟ ما المحور؟ ما الخيط الذي يجمع كل أنواع المحرمات؟ هو ما يلي: أية منفعة بنيت على مضرة فهو حرام، أية منفعة متبادلة فهو حلال. السرقة منفعة للسارق بنيت على مضرة المسروق، أوضح مثل طبعاً، حرام. العمل التجاري، أنت فتحت محل بحي، جئت ببضاعة من مركز المدينة وتعبت وبعتها بثمن أعلى من شرائها، أنت ربحت وجارك وجد بضاعته جانب البيت، فالجار انتفع بالبضاعة جانب البيت والتاجر انتفع. فأية منفعة متبادلة فهو محور الحلال، وأية منفعة بنيت على مضرة فهو محور الحرام. الغش حرام، لأنه أنت دفعت ثمن بضاعة جيدة مغشوشة، فأية منفعة بنيت على مضرة فهي حرام، وأية منفعة بنيت على منفعة فهي حلال. أيها الإخوة، ذكرت هذا الموضوع كمقدمة ثانية لأن الحرام يحجب عن الله عز وجل، وبرنامجنا سبل الوصول إلى الله، والحرام يمنعك أن تصل إلى الله، يحجبك عن الله. سبل الوصول ومع الإخلاص وعلامات القبول، سبل الوصول وعلامات القبول، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.